إن كان أحد في المسيح فهو خليقة جديدة. واد شاب حلو كده راح الدير علشان خاطر يعيش في الدير. دخل للدير فقال لهم أنا عايز أبقى راهب. قالوا له أنت جاي من بره كده عايز تبقى راهب؟ اقعد الأول مع رئيس الدير، تعالى نقعد الأول مع سيدنا. فراح قعد مع سيدنا. سيدنا قال له يا ابني أنت عارف يعني إيه رهبنة؟ قال له رهبنة يا سيدنا يعني نقعد مع ربنا. أنا نطول نقعد مع ربنا؟ مش أنتوا هنا قاعدين مع ربنا؟ أنا جاي نقعد مع ربنا. قال له طيب أخبار المزامير إيه؟ قال له مزامير؟ أنا نقول مع اللي بيقول يا سيدنا. قال له أنت مش حافظ مزامير؟ قال له لا يا سيدنا، أصل كان يا سيدنا ما نعرفش نحفظ. فقال له طيب أنت بتحضر قداسات باستمرار يا سيدنا؟ ما نفوت قداس، أنا دايما يا سيدنا نروح نحضر القداس ونفرح في القداس. قال له طيب قريت الكتاب المقدس كم مرة؟ ما نعرفش نقرأ أنا يا سيدنا، نقرأش. قال له ما تقراش ايه، عربي ولا قبطي؟ قال له لا انا ايدك مني والارض، ولا عربي ولا قبطي ولا تلاقي ما اعرفش يا سيدنا. صدقني يا ريتني نعرف يا سيدنا، وانا كنت نقرا على طول اللي تقول لي عليه يا سيدنا، وانا نتعلم يا سيدنا، وانا جاي الدير هنا يا سيدنا اللي تعلمني واللي تقول لي عليه انا معاك يا سيدنا. ما اعمل ايه طيب يا سيدنا اللي تقول لي عليه يا سيدنا؟ فقال له ده انت شغلانتك شغلانه. بص يا ابني، انت هتقابل ابونا اللي في المكتبه ده استاذ القبطي اللي في الدير، تقعد مع ابونا هيعلمك القبطي. قال له طب والعربي؟ قال له ماشي، ما في ابونا برضه هيعلمك عربي، وابونا يحفظك الحان، وابونا يحفظك المزامير، علشان تبقى كده مليان بالحياه الرهبانيه دي. الماده فيها كبيره قوي وكتيره، لازم تبقى مليان بيها. قال له حاضر يا سيدي، تحت امرك يا سيدي، ده انا انفذ تعليماتك، اوامر عليا. قال له طيب تعالى بعتوا لي الاباء يا اخ، بعت لي الاباء واعرفهم على الاخ الجديد ده. وبدات الحركه انه ابو الولد الجديد ده الشاب ده يقعد مع الاباء عشان يتعلم. ولكن سيدنا ما تعرف نسيه ولا ايه، غاب عليه سنه واثنين وثلاثه. وجه قابله قال له يا ابني انت مش تيجي تسلم على سيدنا وتقابلني انا تحت امرك يا سيدنا. قال له ايه الاخبار؟ تلاقيك عم حضرت دراسات عليا بقى وقريت الكتاب كذا مرة. قال له يا سيدنا ده أنا يا سيدنا لسه اديني بتعلم، اللي بيقولوا لي عليه أنا بعمله. قال يعني اللي استنى تعالوا يا آباء. فجي حد من الآباء قال لسيدنا هو يا سيدنا ما فيش صليب في الدير أشيله غير صليب الأخ ده إني أعلمه؟ أنا يا سيدنا ما قادرش إن أعلم الأخ ده، ما بيتعلمش يا سيدنا، إيدك منه والأرض، اللي نبات فيه نصبح فيه، نعيد ونزيد في الكلام، ويحفظ قدامي يمشي يجي تاني يوم ما بيكونش عارفنا انا مين. بقالي 3 سنين يا سيدنا بقدم توبه، ربنا يغفر لي خطاياي، يا ريت تختار واحد بدالي هو اللي يحفظه يا سيدنا. انا يا سيدنا انت زعلان مني في حاجه؟ هو ليه الصليب الثقيل اللي انا اشيله ده يا سيد؟ قال له يعني ايه الكلام ده؟ لا ده انت مش نافع خالص يا اخ، انت بكره تظبط حالك وتمشي من الدير. قال له يا سيدنا انا مش هترهبن ماشي، لكن ما تمشينيش من الدير، ما نقعد نسقي الزرع ولا نعمل اي شغلانه ولا احول طوب ولا ابني اي حاجه يا سيدنا مش عايز امشي من الدير يا سيد. قال له لا انت ما لكش وجود وسطنا، بس بدل ما امشيك في الغروب بكره الصبح تيجي تسلم عليا وتمشي. قال له حاضر يا سيدنا. قال له انت لسه ما اتعلمتش الصلاه؟ تعالوا يا اباء قولوا لي هو بيصلي يقول ايه؟ قالوا له يا سيدنا اللي طلع لنا فيه كل ما نيجي نبدا نحفظ حاجه ولا نقول حاجه يقول يلا يا اباء نصلي، يا رب ساعه معاك احسن من 100 سنه، ابانا الذي في السماوات، ويختم ساعه يا رب معاك احسن من 100 سنه ويسكت. فقالوا يا ابني انت هي دي صلاتك؟ تقول لربنا ساعه معاك احسن من 100 سنه وتسكت؟ قال له يا سيدنا ما انا بقولها على طول. قال له بتقولها كم مره يعني؟ قال له انا عارف، انا نعرفش نعد يا سيدنا، انا بقولها على طول في لساني، يا رب ساعه معاك احسن من 100 سنه، وصلى بنا الذي، واقول له يا رب ساعه معاك احسن من 100 سنه، وانا نقعد مع ربنا على طول يا سيدنا. قال له لا روح ارجع على الاوضه بتاعتك والصبح تيجي تقابلني قبل ما تمشي. لما سيدنا رجع للقلايه بتاعته وصلى قبل ما ينام قال له يا رب مش عايز اظلم الواد ده، اكشف لي يا رب ان كنت ظالمه وقول لي.
لأنه هيفضل قاعد لنا كده في الدير ولا هو اللي مترهبن ولا هو اللي عايز يحفظ. ده مش أسلوب رهبنة. الرهبنة نظام وقوة، والرهبنة دي يعني حماية وشديدة. الرهبنة دي مش أي حد يقدر يسلك فيها. ولكن الملاك ظهر لسيدنا وقال له إن الواد ده كويس وقديس وبتاع ربنا، ما تمشيهوش، ده هو ده بركة الدير، بالعكس رهبنه، خليه يبقى راهب في وسط الآباء الرهبان. فتاني يوم جاي الشاب ده عمال ماشي طول الطريق يقول له يا رب ساعة معاك أحسن من 100 سنة. فجي راح يقابل سيدنا يسلم، غاب يا سيدنا، وسلم عليه عشان يمشي. قال له يلا تعالى صايم؟ قال له ايوه صايم. قال له تعالى احضر معايا القداس يلا. ورسمه راهب. قال ايه ابقى راهب؟ عملتوني راهب وابقى راهب ولبسوني اسود وابقى راهب راهب مع الرهبان يا رب يخليك يا سيدنا، يعني اقعد معاكم على طول يا سيدنا كده، ويا رب ده ساعة معاك يا رب احسن من 100 سنة يا رب. شكرا يا رب، ده اقعد معاك طول عمري يا رب، ساعة معاك احسن من 100 سنة يا رب. وفضل بردك بعد ما بقي راهب يروح عشان يتعلم ويحفظ، وسيدنا عارفه انه راجل بركة. ومر عليه 15 سنة، وسيدنا جمع الآباء الرهبان يوم شم النسيم يوم الاثنين، وقال يا آباء النهاردة شم النسيم بعد القداس راحة لكل الرهبان، اللي بيفتح المكتبة ما يفتحهاش، واللي بيشغل البير ما يدوروش، واللي خلاص راحة خالص، نتقابل في التسبيحة بالليل. طبعا راهب راح يزور أخوه راهب كبير في السن وتعباني يشجر عليه، يعني النعمة تملاه لما يزور واحد برضه من الآباء الكبار دول القديسين. وراهب تاني كان بينسخ في الكتاب فراح يكمل نسخ في جلايته. لكن أبونا ده قال له يا رب ساعة معاك أحسن من 100 سنة، أنا نتمشى في الدير وساعة مع ربنا أحسن من 100 سنة. وهو بيتمشى لقى مغارة طالع منها نور، فقال اسم الصليب اسم الصليب، ايه ده منظر روحاني، اكيد ده واحد من السواح، اروح اخد بركه ابويا السايح ده يا رب ساعه معاك احسن من 100 سنه. وطلع يجري ويجري ويتكف وراح دخل مغاره، لقى رب المجد يسوع المسيح قاعد على كرسي عرش، وجنبيه امنا العذراء القديسه الطاهره البتول المطوبه مريم، والانبا انطونيوس والانبا بولا والثلاث مجارات. الله، منظر روحاني وملائكة طالعة ونازلة وشروبيم وسرافيم، منظر فوق الوصف. كان يدعك في عينيه كده ولدي قديس ده ماري فرام السورياني، ايوه ده كانوا بيحكوا الحواديت بتاعته. وربنا حط في قلبه معرفة كبيرة قوي للآباء اللي موجودين، اتحط فوق الوصف في حالة ما تتوصف. وبص في وش الأنبا كراس وقال له أنا كنت نحب كنيستك يا أنبا كراس، وفرحان إني شفتك يا أنبا كراس، يا رب ساعة معاك أحسن من 100 سنة يا رب. ودقايق قليلة ولقى كل الآباء ورب المجد يسوع المسيح والعذراء مريم والملائكة كله طالع من سقف المغارة لفوق لحد لقى المغارة فاضية. قال له شكرا يا رب، دي أحلى نعمة، أحلى بركة، أحلى زيارة. شكرا يا رب، أشكرك يا رب. ماذا أصنع قصاد جميلك علي ومحبتك لي، أنك أنت يا رب تحطني في الرؤية دي. شكرا يا رب. أرجع بقى ديري لحسن أتأخر. جي يرجع الدير لقى خطاوي رجليه مش موجودة، فقال نمشي، وأكيد الدير ما بعدتش عنه بعيد، بس لقى حيطة، فراح لف حوالين الحيطة، لف تاني حيطة تانية، لقى بوابة كبيرة، جاب زلطة وخبط طق طق طق. قال له أغابي هو ده الدير؟ قال له مين؟ قال له أنا أبونا هنا تبع الدير. انتوا بنيتوا الحيطان دي امتى؟ أنا هنا أبونا تبع الدير ده، أنا أبونا يا عم، قول لي اتفضل. قال له يا أبونا اتفضل، بس أنا أبونا ما أعرفكش، وأنا قاعد على البوابة دي بقالي 3-4 سنين، بوابة الدير. هو أنت مين يا أبونا؟ قال له تلقاك أنت جديد، أنا قابل سيدنا عارفني، ده أنا بيني وبينه عشرة أكتر من 15 سنة وأكتر، أنا أقابل سيدنا. قال له طب تعالى نقابل سيدنا. أغاب يا سيدنا، سلام يا سيدنا، زي نيافتك يا سيدنا. قال له يا سيدنا هو فين سيدنا يا سيدنا؟ قال له
وانا سيدنا. قال له لا، سيدنا رئيس الدير. قال له انا سيدنا رئيس الدير. قال له يا سيدنا ايه اللخبطه دي؟ بص يا سيدنا، سيدنا الاصلي. قال له يا ابونا انا في ايه يا ابونا؟ انا سيدنا رئيس الدير، انت جاي لنا منين؟ قال له يا سيدنا ما انا كنت هنا في الدير، مش النهارده الاثنين؟ قال له ايوه. شم النسيم؟ قال له ايوه النهارده الاثنين شم النسيم. قال له طب يا سيدنا الاصلي اللي هو الصبح قال لنا النهارده اجازه. قال له احكي يا ابني، قول لي حدوتك ايه، انت جاي منين؟ قال له يا سيدنا النهارده الصبح الاثنين شم النسيم، سيدنا اللي هو مش انت يا سيدنا، سيدنا الاصلي اللي هو اللي انا عارفه ده، سيدنا قال لنا النهارده اجازه، فانا اتمشيت وشفت بقى الرؤيه يا سيدنا الجميله. ده من ساعة زمن كده مشيت رحت لقيت المغارة ولقيت السيد المسيح والعذراء مريم والقديسين، بس أنا ما شفتكش هناك يا سيدنا بصراحة، بس يعني شفت قديسين حلوين وقعدت في وسط الملائكة دول ساعة زمن كده وشكرت ربنا وجيت. قال له يا ابني هات لي سجلات الدير. قال له ليه؟ قال له أنا قريت حدوتة كده، هات كده سجلات الدير. قلب في السجلات سيدنا لقى انه من 100 سنة كان في راهب خرج من الدير لا يجيد القراءة ولا الكتابة ولا اللغة القبطية ولا حفظ حاجة، بالرغم من مرور 15 سنة له راهب في الدير، وكان يحمل محبة في قلوب كل الآباء الرهبان والإخوة الموجودين والعمال اللي في الدير. خرج من 100 سنة عشان بيقول له ساعة يا رب معاك أحسن من 100 سنة. الالتصاق بالمسيح، عايش المسيح، يقول محب ألصق من الأخ، مسيحي فيا، لا أحيا لا أنا بل المسيح يحيا فيا. أبونا ده عاش في المسيح يسوع، فالمسيح ملء حياته. صلوات يا أحبائي مش بكتر المزامير، ما قعدش احنا مش داخلين ماراثون يعد لنا انت صليت 12 مزمور نديله 3 صح، واللي ده صلى 6 مزامير ياخد صح ونص. لا، ده انا من الاعماق صرخت اليك يا رب. الاعماق تعمل العشرة في المسيح يسوع، يبقى لي علاقة وتمتع في المسيح يسوع. يقول الكتاب بتاع أنا والآخر ده إنه أبونا الراهب ده لما حكى الحدوتة فهمه إن هو مشي من 100 سنة عاش في المسيح يسوع، بالرغم إنه كان عدى عليه ساعة زمن. ال100 سنة حس بأنها ساعة زمن، فكبر في الحال ودقنه بيضت ومشي راح لحبيبه. يا بخت اللي يعرف يتمتع بحبيبه. أي واحد مننا يعيش مع المسيح يسوع، يعيش في المسيح يسوع هنا على الأرض، ينفع يبقى له مكان في السماء؟ أنا نخاف نزهق في السماء لو أنا مش متمتع بالمسيح هنا. لو أنا هنا مش عايش في المسيح يسوع، طب ما أنا لما نروح السماء هبقى زهقان. الحياة الحقيقية في المسيح يسوع، التمتع في المسيح يسوع بيبدأ هنا على الأرض. نعيش في المسيح يسوع. لإلهنا كل كرامة ومجد من الآن